كصبحتو دايرين غاية لاباس؟ قولي لي كي مسيتو بقاش الصباح صافا غاية بخير؟ كراكم مع هذا رمضان كاش نشاط كانش تحفيز كانش كاطو خايتكم راها صبحت مع الحديد والله. خملت انا وبنتي نقينا سيقنا غسلنا ديك الكوزينه كانت شويه ان بو دو غرا ان بو. هي راحت ترقد انا حدت كوربه تاع كسوه. ولادي غدوه ولدي يسحقهم هادو لي شميز باش يخدم وراجلي تاني كتريكويات وكاع. حدت انا هي غير سيقت معايا خملت انا كملت الحديد نحدد ونشوف برا كاش شنو صاري برا. كانت نتنو البرد السم بهذه السيمانه راه واحد البرد هذا دوك كوماصت تصحى شويه. خياتي راني مقابله هنايا نحدد في كسوتي. كملت كوربه حددت كوربه تاع كسوه حددت لي بونطالون حددت القمايش غير هنا نعلق باش يبردوا. هذه هي دوك تروح معايا الكوزينه ما نعيونش شردوا منها الكوزينه وتولي لها راهم عندي دي بواغ هادو نقيهم وندير معكم لا طاخت باسكو وحده متتبعه وهي تاني كاين يوتيوبرز مغربيه نسلم عليها كريمه الزيايديه نقولها نسلم عليك بزاف وشكرا على المتابعه. وانا تاني كنطلب لك ان شاء الله لا ريسيت. وطلبتني قالت لي ديري لي لا ريسيت تاع لا طاخت بواغ باسكو داك النهار غير وريتها بصح ما وريتش كي نديرها. قلت لها ما يكون غير خاطرك راهم عندي لي بواغ راه عندي بات صابلي كان فنيانه بلا بات صابلي ندير ونوريكم المقادير. نقي لي بواغ تاوعي اي بي نعاود نوريكم باش ما يجيش لا فيديو طويل. شويه فارمي نقي لي بواغ ونوريكم. نقيت مي بواغ ندير معاهم شويه ندير فوقهم شويه سيترون شويه فوالا راهم نص طايبين بزاف. دوك نخيط غير الحيدات مليح. ندير لاباط فايتي تاعي بات صابلي ها بات صابلي نديرها في المول نديرها بالبابي تاعها زعما ساهله. بغيتو تخدموها رواحكم لا بات صابلي تاني تجي عاد خير مخدومه من فغي. هذه هنايا غير مشريه خيتكم بكاش كي الحي ساهله. الفور راني درته يحمى درته انا 170 جو في فوار. الوغ شي اللي قلنا في هذه اللي قلنا اون بات صابلي دي بواغ زوج حبات بيض. هذه شحال فيها مواتشي هذه فيها 50 سنتيلتر. انا ندير النص تاعها باقي لي النص غادي نديره كاع النص تاع 25 سنتيلتر. ندير 50 غرام تاع سكر و 50 غرام بودر داموند اروم تاع لا فاني. ومن بعد كي ندير لي بواغ نزيد لي زاموند فيلي. هذا ما كان ماشي حاجه كومبليكي. باغ كونطخ انا لي بواغ شوفوا كي نديرهم انا نشرحهم غير شويه هكا. نشرحهم غير هكا شويه ونحطهم. عشان نجيب لنا هنايا جيب سلطه كبير. هنا ندير زوج حبات بيض ندير السكر ندير شويه فاني غير شويه
تبغوا ما ديروش ما ديروش. ندير لا كريم فريش لا موتي دان بولبو في 50. انا ندير 40. فوالا ها هاي بريباراسيون واجده. ايا ونديرو هكا. وهنايا نديرو لي زامون ديفيلي من الفوق هكا. ونديرها طيب. هنايا غادي نحضر معاكم تحليه واحده اخرى. درت هنايا كان عندي دي بتي بور هذيك لي غاليطه صغيره، وعندي سبيكولوس ونزيد هكا شويه سبيكولوس قد ما نعمر البيرين تاعي. فوالا درت لي سبيكولوس ولي بتي بور وغادي نطحنهم. نطحنهم شي مكاع غبره شويه وندير بهم تحليه ساهله تانيك. فوالا بزاف. فوالا ونجيب الكيسان تاعي. انا عندي هذا ندير كيما هاك غير هكا نمشي. هكا ما نفخش لي فخي، ما نفخش الكاطو. غير هذا الكولي بزاف، اي هذا اللي خدمته بزاف. هذا غادي يشمخ كلشي. نتاع لي فريز خليتهم بلي مورسو اكسبري، ما بغاتش نطحنهم لي مورسو باش هكا يقعدوا كي تاكلوهم نكمل بلا كريم زيت. فوالا نكمل بلا كريم شانتيي شويه بيستاش. درت بيه داك النهار كنافه وبقالي طحنته غير زويقه هكا. فوالا درت هذه حبه فرامبوز من الفوق. ايوا يجي كيما هكا. هذا الكولي غادي نوجد معكم خبز عجنته كبيره. راني دروك راني نديكازي فيه. راني نديكازي فيه. ها هي لا طاخ تاعي خرجتها غير ضروري حاميه. فوالا ها شوفي اختي راني درتها والله العظيم الا درتها على خاطرك. عندي شويه كونفيتور ما زدت معاه لا ما لا والو، غير دوبت غير شويه في الميكرووند غير شويه باش يحمر. دي سومون درت من تحت درت بابي سولفوريزي ودهنتها بشويه زيت زيتون ومن تحت درت شويه بصله غير شويه
وهنايا درت باسكو يطيب في الساع. ندير شويه من هذا فلور دو سيل و بيمون، هذا شريته من اكسيون داك النهار. نزيد شويه لي زيبيس، شويه زيت زيتون غير شويه، وحي. ودوك ندير هذا. وشريت هادو دينام وكروفيت، هادو تاعها ماشي دروك تاع البساسه ونقليهم. هذيك الاخرى عاد 6:30 شتا ما طيبش بكري. ها ندير هادو نقليهم بس هادو غير في شويه زيت راهم ديجا طايبين، غير نحمروهم ديجا واجدين. غادي غير نقي هادو ونشحرهم غير في شويه زبده، شويه بصله. ها عندي البصله كانت البارح ما لقيت ما ندير، قعدت البصله نقطعها وجدتها كيما هكا. ما نقدرش انا غير نجبد في الروبو، نعمر قابصه ونديرها في الفريجيدير نقلي بها الشامبينيون. من بعد نزيد شويه ملح، شويه بيمون، هذا شويه حار، هذا مكان. باش نديروها مع السومه. ايا فوالا، غاش نقول لكم صحه فطوركم، تفطروا بالصحه. اي بي بغيت نوريكم اللي طيبت معاكم قبيله. درك بون سا سي لا سوب كانت باقيت لي هذه تاع البارح. جي في هادو لي سومون ودرت معاه ها هي لا صوص شامبينيون لا كريم فريش وكاع وجدتها معاكم. درت اون بيتزا هذه افيك اون بات بريباري، درتها غير كان باقي لي شويه دجاج طايب وكاع درتها. ها الخبز اللي درته معاكم، اللي درته معاكم جي با بريباري لا بات مي وجدته عندكم. شوفوا كي يجي شباب، يتقطع غير روحه باسكو جي غولي وكما وريتكم. غادي جي غولي لاباط، اما اللي ما تسحقي لا خدمي لا والو، يقطع غير روحه. فوالا جي في دي كروفيت، يا دي كروفيت. البطاطا قليتها نادير باسكو خاينه شويه ما يبغاش لي شامبينيون عادل. ما بتيت سالاد. وهادو لي نام اللي وريتهم لكم، هادو لي نام نشروهم غير نعاود نقليهم شوي. جلي في دوغي غير في الساع نحمروهم مع هذه لا فينيغريت لا صوص تنبع معاه هكا ديروا فيه وتاكلوا. ولا هذه هي طابلتنا ان بتي ديسير اي بي فوالا والحمد لله. فوالا وهذا الخبز ثاني اللي درته معاكم، هذا ثاني الخبز اللي درته معاكم اللي كانت باقيت لي لاباط ثاني، هذا ثاني يجي شباب. فوالا هذا ثاني خبز اللي درته معاكم ثاني كيتقطع غير روحه. ها ايوا هذه هي. ها هو الجو ثاني اللي درته معاكم دولو. ايوا الصلاه على النبي، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال، وصحه فطوركم وصحه سحوركم. ايوا هذه هي. فوالا
النعناع. J'ai tout rangé, hein. C'est bon. Ça t'a nettoyé? Ouais. Voici là la nettoyer. هيا مزية بنتي تعاوني. بنتي عطوها لا فيسيل. Elle fait tout. لا فيسيل تنقي كلشي نقاتها مسكينة. يعني نعاونها هي تنقي تغسل المواعين وكاع. Et puis moi j'ai arrangé. Voilà, on a tout nettoyé كملنا. laité ou la قهوة? Moi je prendrai un petit café. Oui, petit café. هيا ma tarte elle est là. J'ai fait ma petite tarte. Voilà, ها هما لي ديسير لي درتهم. شابين خرجوا عليهم كوم لا ديرنيير فوا عجبوكم. Voilà, que j'ai fait avec la tarte. Moi je bois un café, نتوما طيب لكم لاتاي. Et puis voilà, وانايا غادي نشرب جوغ ما قهوة. هيا والغوبو صاي. كملت ما ميسيون حسن. Très bien. La mission elle est finie. Voilà, j'ai partagé avec vous aujourd'hui un peu ma journée, la préparation des repas, ftorna et tout, le dessert. Voilà, alhamdoulilah, كلينا شربنا. اللهم أديمها نعمة واحفظها من الزوال. فوالا نقول لكم تهلاو في رواحكم. راني مسلمة عليكم كاع خوتي خواتاتي كاع اللي راكم متبعيني. راني مسلمة عليكم نقول لكم تهلاو في رواحكم. Et puis, إلى الملتقى على une prochaine vidéo. Bye bye.